بلا شك طلع لك هذا الفيديو مؤخرا. My heart is beating so fast. I think that's a whale tail. هذا الفيديو اللي كنشوفو دابا صورو اليوتيوبر المشهور برودي موس. كيحتوي هذا الفيديو على الديل ديال الحوت اللي كيطفى على سطح الماء بطريقة غريبه. فشنو هي هاد الظاهرة؟ هاد الظاهرة سميتها tail sailing او ظاهره ابحار الديل، واللي هي ظاهره جديدة عندنا واللي من النادر انك تشوفها مباشره. فسبب تصرف الحوت الاحدب بهذه الطريقة الغريبة خلى الخبراء الباحثين يحاولوا يعرفوا السبب او الاسباب ديال هذا الفعل، وقدروا يخرجوا لنا ببعض النظريات. النظرية الاولى كتقول لنا ان انثى الحوت كتقلب نفسها بهذا الشكل باش ترضع الصغار ديالها وفي نفس الوقت ترتاح، ولكن هذه النظرية ماشي دقيقة وما كافياش، لان انثى الحوت الاحدب كانت غالب الاوقات موالفه كتاخذ وضعيات اخرى عادية وكتكون مرتاحة وكترضع صغارها بدون الحاجة لهذه الوضعية الغريبة. فالنظريه المنطقية اكثر او اللي اتفقوا عليها معظم الخبراء هو انه كاين اكثر من سبب واحد. فمن الممكن انها تكون وضعية لراحه الام، ولكن في نفس الوقت ممكن انها تكون داعي للتبريد، لانه معروف ان الحوت الاحدب كيمتلك مستويات عالية من الاوعية الدموية في الذيول ديالو، وبهذا كتستافد بشكل كبير بالتبريد التبخيري.